بس انت حط الكاميرا. لا لا حط. هذا ما شاء الله ثور مكتبة الملك فهد الوطنية، سوف يقرأ. لا يجينا ذا الثور جاي للمكتبة، وش السالفة؟ ما ندري وش سالفته. روعتني. حديث اليوم ثور مكتبة الملك فهد الوطنية، من وين جانا ما ندري، نزل من السماء نزل من الأرض. راح خلاص محمد.